Sudah tiba. Allah, anginnya ya Rabb. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Hujannya deras sekali. Ya Allah, ya Rabb. Astagfirullahaladzim. Min kulli dhanbin. Pohon bambunya udah sampai ke jalan. Lihat anginnya tuh, udah mau berhenti setelah diadzani tadi. Tadi kencang sekali anginnya ini lur. Sekarang udah mendingan setelah diadzani, dan ini sampai roboh. Ini sampai roboh ke tiup angin tadi, angin yang kencang. Dan juga pohon bambunya sudah samping di jalan. Dan semoga aja tidak terjadi longsor atau banjir. Tapi kalau banjir kecil-kecilan udah dulu. Itu banjir kecil-kecilan. Tapi alhamdulillah, semoga agak tambah deras hujannya. Doain ya teman-teman, semoga tidak terjadi apa-apa, tidak terjadi longsor, juga semoga anginnya cepat berhenti. Dan alhamdulillah ini udah mau berhenti anginnya. Oke, terima kasih teman-teman udah menyimak video saya. Terima kasih banyak, dan doain juga semoga tidak terjadi apa-apa untuk hujan ini. Alhamdulillah hujannya udah mulai reda, udah mulai berhenti, meskipun masih ada sedikit-sedikit. Berkat doa teman-teman semuanya, makasih sudah doain kami di sini.
Oke, sampai jumpa lagi. Salam satu Indonesia. illallah, la ilaha illallah, ma lana rabbun siwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ma lana rabbun siwa. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي الأبصار. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير الوجود، فارتجي دوما رضاه. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير الوجود، فتجي دوما رضاه، فتجي دوما رضاه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة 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 والسلام عليك يا رسول الله. صلى الله على سيدنا محمد، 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 صلى الله عليه وسلم. بحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته من الأنبياء والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والملائكة المقربين وإلى سلطان الأولياء شهد الفضل الجلال وشهد القرن والأولياء والسماء رضي الله عنهم. أرواح وصول الأرواح بالجوع فجد بخاطئ من أرواح وصول الأرواح بالجوع مستسر ونور وإلى هذه الصالح بن هبي النفس الحامد تنقل ثم إلى أرواح وصول البرح وصول الله وإلى شيخ إسماعيل ثم إلى أرواح وصول لهم كلمة بالله وحسن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الموت. غيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عفوه خير الوجود فارتجي دوما رضا ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بشفاعة نبي الله فارتجي دوما رضا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله